هاد السر ديال الكبده المدغمره المعلكه البنينه، تبعوا الطريقة ديالها باش تجيكم بحال هكا في la vidéo. اجي تتبعوا معنا المقادير وطريقه التحضير. هنا خدينا الزيت، خدينا بصله مشلضه، هنا خديت الخضاريه. هنا تنشحر كما تشوفوا في la vidéo. كنشحر البصله. هنا درنا مطيشه تنقطعوها قطع صغيرة بحال هذا الشكل هكا. صافي، وكنشوفوا البصله ديالنا راه دبلات. صافي، وكنلوحو عليها مطيشه. هاد الطريقة البنات تتجي رائعة، تبعوها وخلوها ليا في les commentaires. صافي، كنديروا لها هكا، كنحركوها مع البصيله، كنخليوها تنغطيوها حتى تدبال. صافي، وكنديروا الثومه بحال هكا، ما كنعصرهاش، نبغيها هكا، كنقطعها بحال هكا قطع صغيرة. صافي، وكنلوحو عليها الكبده اللي كنكونوا غاسلينها مزيان بالخل والملحه. صافي، وكنلوحوها على البصله ومطيشه. تتجي البنات زوينة ومدغمره. هنا كندير القزبور اللي تنكون déjà مقطعاه وكنديروه في الفريغو. الصراحة الطريقة زوينة. صافي، وكنلوح بحال هكا كما تشوفوا راه تيبقى طري. كما تشوفوا. صافي، كنلوحوها في الكبده، قزبور ومعدنوس. صافي، وكنديروا التوابل، كنديروا سكينجبير، كنديروا التحميره، كنديروا الخرقوم وكنديروا البزار وكنديروا دوك التوابل ديال اللحم مشكلة. ديال قعقله وبسيبيسه. صافي، وكنديروا معلقه صغيرة ديال مطيشه الحك. صافي، والملحه حسب الذوق. صافي، وكنحركوا العناصر مع بعضياتهم. وكنديروا فيها حتى الحامض مصير، طريف ديال الحامض مصير. غير مشات ليا. اللقطة ديال التصوير، هذا ما كان. صافي، وكنديروا الماء مسخون شوية باش تدخل معها العطريه، وكنحركو كلشي، عاد كنرويوها بالماء. صافي، وكنزيدو شوية ديال القرفه. صافي، وكنحركو عاوتاني. والزيت البلدية. صافي، وكنرويوها بحال هاد الطريقة هادي. وعاوتاني كنحركوها بحال هاد الطريقة. صافي، هاد الطريقة تجي زوينة بزاف، وهنا منين طابت لينا كتجي غزاله غزاله بزاف. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم، واللي اول مرة كيشوف القناة ديالي خلي لي like، commentaire، وفعلوا الجرس باش يوصلكم لاي جديد ديالي، وبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم العائلة ديالكم باش تعم الفائدة. وشكرا لكم البنات، تهلاو فراسكم، الى فيديو جاي ان شاء الله.